لكم. بسم الله ما شاء الله، طارة بوليفي ال mâle هاوليك 2022، mâle ما شاء الله، يغني يفرش ما شاء الله، الله يبارك عليه ما شاء الله. la femelle هايليك 2021، خادمين ومصلحين، خدموا عش، الله غالب ما كفاناش الوقت باش نزيدو نكملو نخدمو بيهم. على كل حال هادو راهم جايين من la Hollande، خادمين تما، خادمين في كاجا ما شاء الله. سخانة شوية، الله يبارك ما شاء الله. la femelle ال mâle ما شاء الله، la santé garantie خاوتي، ما تدي دراهمك في جيبك. ها ما شاء الله. هذا طارة ماشيلو صدر كحل، هذا مفقود ما كاش هنايا، هذا جبت غير mâle كان 2022 جاي من la Hollande هاوليك. و la femelle تاعو تجي راسها كحل باش تكونوا عارفين. هذايا ال mâle يجي الكحل هابطلو حتى لصدرو هاوليك، هو يبان على كل حال هاوليك. و la femelle يجي راسها كحل برك غير من الفوق، ما يغطش الكحل للتحت للصدر. وعندي التصاور تاع ال couple، دوك نحطو التصاور تاع ال couple تاعهم كيفاش يجي. هذا ماشي كيما اللي راهم يجيبوه لهنايا براسو كحل ال mâle و la femelle vermousse. هذا la femelle تاعو تجي هكذا كيما راه هدايا، وشنو الكحل تاعها يجي صغير، يجي ما يهبطش، يجي غير الماسك برك، هذا ما كان ويخلص في الرقبة. هذا ال mâle يجي الكحل هابط حتى للصدر. هذا c'est une race تاع ماجيلو. هاك شوف نجيبو لكم حاجة جديدة. وعندي الفيديو تاعو يغني كلش، وظهرو يجي منقط تاني بالكحل، فيه الكحل في ظهرو وفي رقبتو من اللور. façon دوك ندير التصاور تاعو وندير ال couple باش الناس تعرف كيفاش. هذا ماشي داير هنا، ما شفتوش هنايا، مازال ما شفتوش هنايا في الجزائر. على كل حال هاد la race قليله، الله يبارك ما شاء الله. وهنايا بسم الله ما شاء الله عندنا couple في ال major، la femelle intermédiaire Isabelle pastel هاي لك على اليمنى ما شاء الله، هاي لك tête blanche Isabelle pastel Witkop هاي لك ما شاء الله عليها هاي. وعندنا ال mâle اللي منا هاوليك بيض كاع والماسك عنده احمر، هذا lutino و yeux rouges ما شاء الله. c'est un mâle يغني ما شاء الله، راهو هايل كاع و la santé garantie يا خاوتي، في دراهمك في جيبك هاولي. vérifié كلش كاع، ما تقلقوش كاع روحتيكم بالضمانه وكلش. ها زاوش مريض حنا ما نبيعوهش، ولا فيه الشك ما نبيعوهش، نحطوه de côté. هاك حاولوا كيفاش نقربوا لكم الصورة. هذه Isabelle pastel Witkop وال lutino. ودوك نخلو لكم الرقم تاع الهاتف، واللي راهو intéressé يتصل، والمكان بومرداس، والتوصيل لكل الولايات ان شاء الله. نديرو القدر المستطاع باش نوصلو لكم الطيور هادوما. و la santé راهي باينة، راكو تشوفوا بالفيديو كلش، طير يطير يتحرك ياكل يشرب، ما به والو والو. ما شاء الله. وفي الاخر ما علينا غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم ودعمونا خونا ناصر وحبيبنا راه يتعب، وهانا حنا اي حاجة نجيبوها من اوروبا انا نبارطاجيوها انا مع خونا ناصر، وماذا بينا ندعمو خونا ناصر، يستاهل كل خير، راه يتعب راه يتعب، ان شاء الله تعبو ما يروحش باطل، راه يدور في الاسواق وراه كل شيء، وراه خونا وحبيبنا وجارنا، ونتمناو له كل خير. انسان خدام يتعب، ان شاء الله ربي ياجرو على التعب تاعو. ما تنساوش تبارطاجيو وديروا les j'aime وتبارطاجيو لصحابكم باش تعم الفائدة والناس تتعلم الطفرات، تتعلم في كاع الطيور هادو. ان شاء الله حنا انا الاختصاص تاعي في الحساسين والطاره، الطيور الاخرين شوية، انا هادي الاختصاص تاعي. واي معلومة حنايا رانا نفيدوكم بها مع خونا ناصر، وربي يوفقه وربي يحفظ لنا خونا ناصر ودعموه، ويستاهل كل خير ناصر. رانا حاسين به، راه يتعب بزاف، انسان ما يحسبش هادي ساهل، وربي ان شاء الله ياجرو ان شاء الله. ودعمونا ب les j'aime و les partages، وحنا رانا ندعمو خونا ناصر حتى الاخر ان شاء الله. واي حاجة رانا نبيبليوها لكم عند خونا ناصر، ومازال الخير ان شاء الله القدام، مازال نزيدو نحطو لكم طيور واحد اخرين ان شاء الله، غير جديد ان شاء الله. شكرا والسلام عليكم.